شايف البتاع اللي شبه قدرة الفول دي؟ حرفيا هتغير تاريخ العالم كله. سنة 1950 في منطقة شوا بالقرب من بحيرة تيتيكاكا في بوليفيا، مزارع وهو شغال في الغيط اكتشف حوض حجري كبير محفور ومنقوش عليه شخصيات انثروبومورفية وزومورفية. الفلاح ما كانش فاهم ايه اللي اكتشفه ده، استخدم الحوض كحوض شرب للخنازير. التاريخ والمؤرخين غضبانين عليك ليوم الدين. الحوض بعد كده لف ودار وانتهى بيه المطاف في متحف محلي صغير لمدة 40 سنة واتسمى بحوض فوينتي ماجنا. وبرغم ان ده متحف محدش اهتم بالحوض خالص لحد ما واحد لاحظ حاجة غريبة جدا عليه، اكتشف ان هي نقوش مسمارية شبه النقوش السومرية تماما. وبعد كده بيفحصها خبير للنقوش اسمه كلايد احمد وينترز، قال ان النقوش دي بتحتوي على شخصيات مشابهة لشخصيات سومرية قديمة ودرافيدية هندية وايلوديت الايرانية والبربر الليبي كمان، وعمرها 5000 سنة. 5000 سنة وتحطها للخنازير يا جاحد؟ تخيل نقوش مسمارية بتخص الحضارة البابلية العظيمة موجودة فين؟ في بوليفيا في امريكا، اللي المفروض وحسب ما احنا عارفين اكتشفوها في القرن